वो उससे राब्ते की कोशिश कर रहा है, अभी तक राब्ता नहीं हुआ। زلمه صغير كلامي زلمه عمره قلب حط كل هلا صرت تتدخل يا سمون وقت العشاوي شفت لي وقت العشاوي ما تدخلش هلا صرت تتدخل هذا انت بتنساش ما بنساش شيء وانا يسلم دينه اللي ضرب سمون قدم هذا شو مسوي واحد الضريبه هذا مش معي لا ديمقراطيه شوفير كان ماديا مستحيل لكن نفسيا لازم يضل 24 ساعه معه 24 ساعه والله ما عرفتوني انا شغل لازم لازم يتعشى معهم يتعشى معهم تقعد معهم بابا معاهم هيك شغل هيك لازم هو هيك شغل هيك مفروض انا بعمل الشيء باخذ 10 دقائق 10 دقائق ايام بيضل على المستشفى الواحد معه على المستشفى خلاص من طريق اسرائيل